السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكون احوالكم بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيتكم فيديو جديد، جيت نحضر معكم العجينه ديال كبغزال. صراحه كتصلح لجميع انواع الحلويات ديال اللوز، كتجي زوينه ويمكن لكم تعجنوها. مثلا احتاجيتو منها شويه تعجنوها وغادي تاخدوا منها ديك الكميه اللي بغيتو، واللي بقات كديروها في المجمد. ومن بعد غير كتحتاجوها كتلقاوها عندكم واجده، يعني اي نهار بغيتيها كدير شي حليوه اللوز تشيهيتيها غتلقاها عندك واجده. ندوزو ان شاء الله المقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا نص كيلو ديال الدقيق الابيض النوعيه الممتازه. عندي هنايا قبيصه ديال الملحه ومعلقه ديال السكر كلاصي، وغادي نحتاج معلقه ديال الزبده، اي زبده عندكم، معلقه ديال الجليكوز ومزهر باش نعجنوا العجينه ديالنا. وهانتوما معايا غادي نضيف سكر كلاصي على الطحين ديال عندي، قبيصه ديال الملحه، وغادي نضيف معلقه ديال الزبده، معلقه ديال الزبده تكون عامره، بهاد الطريقه هكا صافي. وغادي نضيف هنايا عندي معلقه ديال الجليكوز، ناخذ واحد المعلقه، غادي نخلط المكونات مع بعضياتها ومن بعد نعجنهم مزهر. هانتوما معايا صافي. هنايا غادي هاد المعلقه ديال الجليكوز نحيدها من المعلقه ديالي نحطها على جنب. كما قلت لكم هاد العجينه هادي راه كتصلح لاي حلوه ديال اللوز، اي شكل. كيبقى اختلاف ديال الشكل اللي بغيتو نتوما. ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الشكل ديال اللوز كيجي زوين. العقده ديال اللوز نتوما عارفين، راه ديجا شاركته معكم في واحد الحلوه غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، كتجي على شكل ماندارينا. صافي هنايا غادي نعجن بمزهر العجينه، تكون مدلوكه مزيان، يكون الطحين مغربل. صافي هنايا من بعد ما جمعت ليا كنبقى نعلكها مزيان، نعلكها وحتى تدلك ليا مزيان، ونديرها في كيس بلاستيكي ونخليها على جنب. نوجد العقده ديالي ان شاء الله ونصوب الحليوه ديالنا ديال اللوز. خليكم معايا كما كتشوفوا هذا هو القوام ديالها كيفاش كيجي. كما شفتوا معايا يعني ما بين وبين. كتشوفوا هنايا من بعد ما مسحت سطح العمل ديالي بقيت كندلكها هنايا مزيان بهذه الطريقه هكا حتى جبت العجينه ديالي كما كتشوفوا ولات معلوكه مزيان. صافي هنايا غادي ندير لها بلاستيكه ولا سلوفان ولا اللي عندكم متوفر ونخليها على جنب وانتم معي.
صافي هنا غادي نخليوها على جنب وانتم معايا. صافي هنايا من بعد حربلت هكا حريبلات ديال عقدة اللوز كما كتشوفوا على شكل على القياس اللي بغيتو نتوما. انا درتهم وسط ماشي كبير بزاف وماشي صغير. صافي هنايا غادي ندوز ان شاء الله باش نوجد الغزال ديالي. كما كتشوفوا كناخذ غير كميه صغيره من العجينه اللي ديجا عجنت هكا باش ما كتنشفش ليا يعني. وكنردها للبلاستيكه كنبقى نخدم حتى كنكمل الكميه اللي عندي. كنستمر بنفس الطريقه كنرش الدقيق على سطح العمل ديالي وكندير ديك الكواره وكندلكها بالمدلك. انا هنايا عندي اي كميه صغيره غنخدمها بالدلاك. اللي عنده هكا كميه كبيره وبغى يخدمها بالماكينه يخدم الماكينه ديال الشباكيه يطلق بها هذيك العجينه. كتجي فرق واحد وكتجي يعني كيجيو الحبات بحال ما كيجيش شي غليظ هكا شي رقيق، ولكن على حساب كل واحد وشنو متوفر عنده. صافي هنايا من بعد ما طلقت العجينه رقيقه كما كتشوفوا غناخذ واحد الحبه ديال العقده اللوز اللي حربلت وغادي نديرها هكا في العجينه وغادي نطوي عليها كما كتشوفوا. نتمنى يكون واضح لكم في الفيديو باش ما نضيعش العجينه بزاف. هكا نخدم بهذه الطريقه ندير شويه ديال الزيت في شي طبيصل هكا ونبقى نوقف به الكعب غزال ديالي باش كيجي رطب وما كيجيش قاصح. وانا كما كتشوفوا غادي ندير العقده الكعبه اللي سامبل يعني ماشي تقليديه قديمه. ما غاديش ندير المنقوشه الا بغيتو ديروها كتخليو العجينه شويه غليظه باش كتجي باينه في النقش. هذه لا، هذه العكس، هذه كترققوها عاد كتزيدوا ترققوها بديك يعني باش كتوقفوا الكعبه بالزيت كتجي واقفه بحال هكا كتجي رقيقه كما شفتوا معايا كيفاش كتجي. صافي هنايا غادي ندوز نحضر واحده اخرى معاكم بنفس الطريقه. كنكمل العجينه اللي عندي وكندوز عاود ناخذ كواره واحده اخرى ونخدم بها هكا باش ما كتنشفش العجينه وما كتقصحش. كما كتشوفوا العجينه كتجي مدلوكه مزيان وكتعطينا الطوع. كندلكو العجينه هكا وكنبقاو نخدمو وحده بوحده. بغيتو تلقوها كبيره وتخدموا 3 ولا 2 دقائق يمكن لكم. انا هنايا كنفضل نخدم كل وحده بوحده باش ما نزربش راسي وما نتضغطش. اصلا عندي كميه صغيره يعني 500 غرام ديال اللوز ماشي بزاف. اللوز كما كتعرفوا العقده ديال اللوز راه كنسلقوه كنفسخوه من القشره ديالو وكنطحنوه هكا في الماكينه مع سنيده بحال عندي يعني ما كنديروش قد الكميه ديال اللوز قد السكر ولا النص على حساب الحلاوه اللي بغيتو نتوما. انا كندير قل من نص الكميه اللي عندي ديال سنيده وكنطحنها معاها حتى كيولي لي على شكل عجينه. صافي ديك الساعه كنطحن المسكه الحره كنزيدها وكتزيد الزهر والزبده وكتعجن كلشي مع بعضياتو. صافي تبقى تشكل على حساب بغيتي الكعب كتشكل على شكل صباعات، بغيتي حلوة على شكل اخر كتشكلها المهم على الشكل اللي بغيتي انت. صافي كنستمر هكا بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي كلها. وضروري كنخليوه من بعد ينشف مزيان يعني ما غاديش نخليوه هكا ما غاديش نطيبوه في البلاصه يعني غنساليوه ونطيبوه. خصو ضروري تنشف عليه ديك العجينه مزيان بحال درناه في الصباح نطيبوه حتى الليل بحال درناه في الليل غدا ان شاء الله ونطيبوه يبات هكا باش كينجح معنا وكيجي زوين. كما شفتوا كنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي كلها وانتم معايا. وإلا بغيتو هكا العجينه تجيكم في شي لوين اخر كتلونوا العجينه بملون غذائي اللون اللي بغيتو وكتشكلوا الحلوى على شكل اللي بغيتو وانتم معايا. صافي هنايا من بعد ما كملت الكميه اللي عندي كلها كما قلت لكم 500 غرام ديال اللوز عطاتني
32 حبة ديال الكعبة كما كتشوفوا. صافي هنا خليتهم تنشفوا مزيان من العجينه. انا درتهم الصباح خليتهم في الليل هكا كما شفتوا كيبان بحال اللي طايب وهو راه باقي غير ناشف. وصافي خديت واحد الابره وغادي نثقبو شويه باش ما غاديش يتنفخ ليا في الطياب. كنثقبو من التحت شويه كما كتشوفوا، ندير عده هكا ثقب من التحت ونثقبهم حتى من الوسط هكا واحد شويه، 3 ديال التكيكات باش من الاحسن ما يتنفخش ليا. صافي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الحبات اللي عندي كلهم، ونعاودو نطلقوا باش ان شاء الله نطيبوه. انتما معايا. بالنسبه للطياب كنشعلوا الفران من تحت ومن الفوق على درجه 150 درجه، وكيطيب حتى كيجينا على شكل مذهب، يعني ما محمرش بزاف وماشي ابيض بزاف. وصافي هنايا من بعد ما جبته من الفران كما كتشوفوا دار ديك اللوين ذهب، ما محمرش بزاف وماشي ابيض، جا رطب الصراحه. نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا ويكون خفيف ظريف عليكم. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو خليو لي لايك واشتركوا في القناه اللي مازال ما مشتركش، وفعلوا الجرس باش توصلوا باي جديد. الى اللقاء، الى الفيديو القادم ان شاء الله. خليتكم على خير.